وننتقل الآن إلى المشاركة الرابعة لصاحب الفضيلة الشيخ محمد الرحماني بن عبد الحميد الرحماني بن عبد الجبار، وهو من المشاركين من دولة الهند في جامعة نقر. لديه عدد من الأعمال والمؤلفات التي قدمها، إضافة إلى عدد من الخبرات التدريسية والخبرات العلمية والتحقيق لعدد من الكتب والكتابات الصحفية أوردها حفظه الله. سيحدثنا عن محور مهم، وهو الاعتصام بالكتاب والسنة النبوية تأصيلا وجهودا. تفضل الشيخ محمد وفقك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فضيلة رئيس الجلسة فضيلة الشيخ عواد العنزي، وصديق والدي رحمه الله فضيلة الشيخ العلامة صالح سعد السحيمي حفظه الله وتولاه، فأولا نشكر خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ومتعه بالصحة والعافية، وولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله وتولاه، ووزير الشؤون الإسلامية فضيلة الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ حفظه الله وتولاه، على إتاحتهم الفرصة الطيبة المباركة بأن نجتمع مع علماء المسلمين والشخصيات البارزة من جميع أنحاء العالم تحت عنوان التواصل والتكامل بجوار بيت الله الحرام والكعبة المشرفة. وفي هذه المناسبة المباركة نجدد العهد بيننا وبين الله تعالى للاهتمام على منهج سلف الأمة، منهج الكتاب والسنة. أيها العلماء الأفاضل، أقدم إليكم ملخص البحث تحت عنوان الاعتصام بالكتاب والسنة تأصيلا وجهودا. تقاسيم وأجزاء البحث: قسمت هذه الورقة البحثية على مبحثين اثنين. تحدث الأول منهما عن مفهوم الكتاب والسنة، وأنه يعني التمسك بهما عقيدة وعملا، والاهتداء بهما والاحتكام إليهما، وقبولهما والتسليم لهما، استنادا إلى قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وبيان أنه مقيد بفهمهما على وفق فهم السلف الصالح رحمهم الله تعالى. وبينت أهمية الاعتصام بالكتاب والسنة وضرورته في تحقيق التدين السليم والسلوك القويم من خلال عدد من النقاط، وأن السلف كانوا يحثون عليه ويحذرون من مخالفة الكتاب والسنة، كما ركز على أنه أصل من أصول السنة والجماعة وهو شعارهم، وبه يتميزون أهل غيرهم من أهل الأهواء والبدع. وذكرت وجوبه من خلال النصوص المختلفة التي منها قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وقوله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أيها الناس ما اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا
كتاب الله وسنة نبيه. وأما المبحث الثاني فقد تحدثت عن جهود مركز أبو الكلام آزاد للتوعية الإسلامية بالهند في الاعتصام بالكتاب والسنة دعوة وتحقيقا، وبدأت بالتعريف بالمركز وبمؤسسه والإشارة إلى العلماء الذين شجعوا المؤسس رحمه الله تعالى عليه وتعاونوا معه، وبيان أن هذا المركز الذي قام بتأسيسه والدي الشيخ عبد الحميد بن عبد الجبار الرحماني رحمه الله تعالى أحد تلاميذة الإمام العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة في عام 1400. يعد أحد أبرز إدارات الشؤون الإسلامية في الهند من حيث أنشطته الدينية وبرامجه التعليمية والدعوية والتربوية، وأن من أهم أهدافه دعوة المسلمين إلى التمسك بالكتاب والسنة عقيدة وعملا وخلقا وسلوكا على منهج السلف الصالح، وإزالة الجمود الفكري والقضاء على التعصب المذهبي ومقاومة الشرك والإلحاد والبدع ومحو الجهل والأمية. أيها العلماء الأفاضل، كما تطرقت هذا المبحث إلى التركيز على ذكر جهود هذا المركز العملاق في تحقيق الاعتصام بالكتاب والسنة، وذلك من خلال التربية الإسلامية والتعليم والدعوة والإعلام والصحافة وإصدار مجلات شهرية باللغة الأردية وإرسال دعاة وخطباء إلى مختلف أنحاء البلاد والمقابلات الصحفية وبث المحاضرات على القنوات الفضائية واستخدام الشبكات العنكبوتية واستغلال مواقع وتطبيقات التواصل الاجتماعي وطباعة الكتب والبحوث في اللغات العربية والأردية والهندية والإنجليزية وبناء المساجد وعقد المؤتمرات والندوات. وبتوفيق من الله هذا المركز الذي أسسه الوالد الشيخ عبد الحميد الرحماني رحمه الله تعالى بدأ هذا المركز ب4 غرف مستأجرة قبل 45 سنة، واليوم لهذا المركز 22 فرعاً و5,000 من الطلاب والطالبات يعيشون في ظله، والحمد لله على ذلك. أيها العلماء الأفاضل، وكتبت خلاصة البحث في الخاتمة إلى ذكر نتائج البحث الذي تخلصت في عدد، ومن أهمها أن لإدارات الشؤون الدينية في العالم من أمثال مركز أبو الكلام آزاد للتوعية الإسلامية جهوداً مسعودة ومشكورة في تحقيق الاعتصام بالكتاب والسنة والدعوة إليه والرد على المخالفين من أهل الأهواء والبدع. أيها العلماء البارزين، لا يغرنا في هذه المناسبة المباركة بأننا قد أكملنا رسالتنا، ولكن يجب علينا أن نعيش دائما كالطلاب للعلم الشرعي، وعلينا أن نجدد هذا العهد في هذه العاصمة المقدسة محبط الوهي مكة المكرمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله محمد الرحماني ابن الشيخ عبد الحميد الرحماني، الرئيس العام مركز أبو الكلام آزاد للتوعية الإسلامية ورئيس الجامعة الإسلامية بسنابل بنيودلهي الهند. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكر الله لكم فضيلة الشيخ محمد الرحماني ما تفضلتم به، وبينتم أن البحث الذي تقدمتم به قد قسم على مبحثين: الأول في مفهوم الكتاب والسنة ووجوب التمسك بالكتاب والسنة عقيدة وعملا وفق منهج
السلف الصالح وضرورة فهم الكتاب والسنة مقرونا ذلك بفهم سلف الأمة، وأنه بهذا المفهوم بالتمسك بالكتاب والسنة وفق فهم السلف الصالح يتمايز أهل السنة من أهل البدعة. ثم خصص المبحث الثاني للكلام على جهود مركز أبو الكلام آزاد بالتعريف بالمركز ومؤسسه وجهوده في تحقيق الاعتصام بالكتاب والسنة عبر مختلف الوسائل. ثم ذيل هذا البحث بخلاصة بين الشيخ فيها نتائج البحث. أسأل الله لكم التوفيق والإعانة.